ندوزو دابا نشوفو لو بوندول الاستيك انكليني، يعني في سطح مائل. هذا كذلك تا هو خاص غير بالنسبه للشعبة تاعي سيونس ماتو سيونس فيزيك. الوغ عندي الشكل ديالي هو هذا. هنا البوندول افيد، يعني مازال ما لصقنا ليه حتى حاجه. جيت هنا فاش لصقت لي لو كور داك البوندول تكومبريسا. ابري شدينا داك لو كور وجرينا بواحد لا ديستونس وعاد طلقناه باش يدير دي زوسيلاسيون. دونك هادي افيد، هادي اليكيليبر الوسطانيه، وهنا راه تولي اون موفمون. وعندي لاكس دي زيكس هو هذا. دونك انا حاولت نبدل شويه الحاله حيت قبيله في الفيرتيكال خديت لو كور كان بحال هكا، البوندول الغوسور هكا، ولصقت ليه لو كور هو يتمدد. وكان بامكاني ناخذ هذا الكال الاخر، يعني الغوسور ها هو، وفاش غنجي غنلصق ليه كور هنايا شنو يوقع ليه؟ غادي تكومبريسا. دونك لا كومبريسيون قررت نخدم عليها انا في هذه الحاله ديال الانكليني، وراه بحال نفس الطريقه اللي نخدم بها نفس الطريقه اللي غنخدموا بها في هذه الحاله اللي ما غتبدل حتى حاجه. الوغ كيف قلت لكم، اول حاجه غادي ندير غندرس ليكيليبر ديال لو كور. دونك انا غادي نحاول نزرب شويه ماشي بحال قبيلات. دونك دابري لو بروميير برينسيپ، دونك بي بلس لا فورس نسميها اف زيرو ايكال فيكتور نول. الا بغيت نمثل ليه فورس هنا، دونك عندك بي هي هادي و اف زيرو نورمالمون غاجي لهاد الجهه، حيت هي ديما كتحاول تدفع لو كور لفين كان، ترد لو كور فين، يعني البوندول الاصل ديالو. دونك البوندول مادام تكومبريسا دونك خاصو يرجع للاصل ديالو فين كان، يعني لا فورس اف غتكون لهاد الجهه. انا مثلت دونك دابا غندير البروجيكسيون. ايوا قبل لا بروجيكسيون غنحاول نعبر على هاد لي فورس اف و بي اون فونكسيون ديال لو فيكتور يونيتير اي اللي هو هذا. المهم بوغ بي راه ما كاينش اشكال. اصلا نتوما كتعرفوا لا بروجيكسيون ديال بي في ان بلان انكليني. دونك غنشد بي غندير لا بروجيكسيون طن هادي بي اكس. المهم انا هاد لونغل الفا وعارفين انها غتجيب السينوس، ومادام لا بروجيكسيون جاتني لهاد الجهه يعني لانفيرس ديال اي، دونك كتكون هي موان. دونك كتكون هي موان بي اكس اي اللي هي موان ام جي سينوس الفا اي. بالنسبه لا فورس دو رابيل على ليكيليبر قلت لكم شنو هي موان كا داك الديبلاسمون في الفيكتور ديال الديبلاسمون. دونك لو كور كان هنا في لو بوين ا في الاول، فاش لصقت لو كور جا لو بوين او، يعني موان كا ا او. هاد لو فيكتور ا او فاش عندي ا هنايا، دونك ملي تنقول غنمشي من ا ل او يعني غنمشي العكس ديال اي، يعني ا او الفيكتور ا او شنو يصير؟ دونك ندير موان كا. وهاد الفيكتور ا او شنو هو؟ راه هو موان. علاش درت موان؟ حيت في لو سونس انفيرس. دونك بيان سور موان مع موان تولي بلو، دونك كا ا او اي. كيبقى لي هاد ا او خاصني نعبر عليه بدل داك لي لونغاسيون اليكيليبر، حيت ديجا قلت لكم هاد لا ديستونس هادي نورمالمون من لهنا حتى لهنا راه كنسميوها هي دلتا ال زيرو. هاد دلتا ال زيرو نورمالمون شنو هي لا لونغور اليكيليبر ناقص لا لونغور انيسيال يعني ال زيرو. دونك هي كا غير هو غتردوا البال هاد لونغاسيون هادي غتكون هنا نيجاتيف. علاش؟ حيت لو غوسور انا كومبريسيتو، حيت هاد ال زيرو هادي راه كبر من هادي. دونك كتلاحظوا ان الشكل هنا كان طويل، فاش ركبت ليه لو كور الغوسور تكومبريسا يعني اللونغور ديالو تنقصات، سكيفي ان هاد لونغاسيون هادي كتكون نيجاتيف. دونك ندير لا فالور ابسولو، دونك
دلتا ال زيرو اي. ومادام هي نيجاتيف دونك الا حيدت لا فالور ابسولو غندير لو سين موان، دونك غندير موان كا دلتا ال زيرو اي. دونك ردو البال هاد القضيه دائما، واش واش لو ريسور واش تمدد ولا تكومبريسا. صافي نجي ندير لا بروجيكسيون دابا. دونك بي لا بروجيكسيون ديالها هي هادي، سي موان ام جي سين الفا موان ام جي سينوس الفا. لا بروجيكسيون ديال اف زيرو هي موان كا دلتا ال زيرو، موان كا تساوي صفر. دونك نضرب كلشي في موان باش نحيد دوبل سين موان. دونك تبقى ام جي سينوس الفا بلس كا دلتا ال زيرو كتساوي صفر. وهادي لا غولاسيون ديال ليكيليبر. الوغ دابا عاد غنمشي ندرس لو موفمون ديال لو كور اس. الوغ شنو غندير؟ غنشدد لو كور اللي عندي هنايا وغادي نجرو لهاد الجهه، يعني غنجرو ادغوات و جو في لو لاشي باش يبقى يدير دي زوسيلاسيون. دونك كيف قلت لكم ملي غنجرو غادي نولي كنسمي لا بوزيسيون ديالو الجي، حيت كيف قلت لكم هو غيولي كيتحرك دابا. هادو سونس انيرسي غيكون فاريابل، دونك كنسمي هاد لا ديستونس هادي مادام انا كنلعب على المحور اكس دونك كنسميها اكس. الوغ l'équation différentielle du mouvement. Donc je vais appliquer la deuxième loi de Newton. Je vais dire que P plus F plus حيت كيتحرك على un plan donc plus R égale AMA. pour P راه ما غتبدلش، سي موان ام جي سينوس الفا suivant I. pour R هي R X I avec R0. دونك لا بروجيكسيون ديالها راه نول حيت اصلا كتكون بيربونديكولير. بقات لي اف، دونك كنجي غندير اف ايغال دائما هي موان كا فاكتور دي لا بيتون موان كا في الفيكتور ديبلاسمون. وقلت لكم كناخذو منين؟ من ليطا اللي كان فيها افيد حتى ليطا فينال. دونك كان افيد في النقطه ا، فين ولا دابا في الجي، دونك من ا حتى للجي. دونك هي موان كا ا جي، يعني هي موان كا. وهنا كنطبق لا ريلاسيون دو شارل. دونك هي ا او بلس او جي. هكا ا او سي ديجا قلنا هي ناقص ا او اي بلس شوفوا معايا او جي. من او حتى لجي غنمشي في الانفيرس ديال اياك، وهاد لا ديستونس هي اكس، دونك سي بور سا غندير موان اكس اي. دونك او جي هي موان اكس اي. دونك هنا او جي شنو غتكون؟ هي ناقص اكس اي. دونك نقدر نخرج اي على برا، دونك ناقص كا موان ا او. قلت لكم هي دلتا ال زيرو اون فالور ابسولو حيت تكومبريسا موان اكس. دونك موان كا هنا دلتا ال زيرو لا فالور ابسولو ديالها هي موان دلتا ال زيرو، موان مع موان تولي بلس، دونك تجي كي دلتا ال زيرو ناقص اكس. بقى لي لو فيكتور اكسيليراسيون. لو فيكتور اكسيليراسيون ا هو الديريفي سكوند ديال او جي. وقلت لكم ان او جي هي شحال؟ او جي هي ناقص اكس اي.
يعني ديت كاري ديال موان إكس سور ديت تي كاري إي اللي هي موان إكس دو بوان إي. سي بون. دونك راه ديجا كيف قلت لكم الا طبقتو يعني لا بروجيكسيون ديال اف يعني بلا ديفينيسيون كون على يقين ما غتلقاوش حتى مشكل، حيت شحال من واحد كيبقى تعرف واش غندير دلتا ال 0 موان اكس ولا دلتا ال 0 بلس اكس ولا اكس موان دلتا ال 0 تيبقى تالف. دونك من الاحسن انك كتطبق لا ديفينيسيون ديالك وكتمشي بها. صافي وغنرجع ندير لا بروجيكسيون دابا. دونك لا بروجيكسيون ديال بي شحال هي ناقص ام جي سينوس الفا. دونك ناقص ام جي سينوس الفا. لا بروجيكسيون دو اف هي هادشي هذا، هي موان كا دلتا ال 0 موان اكس ايغال، ولا بروجيكسيون ديال ا هي موان اكس دو بوان، دونك هي موان ام اكس دو بوان. دونك هنا موان ام جي سينوس الفا موان كا دلتا ال 0 plus kx égale moins mx de points. Donc d'après la relation d'équilibre هادي كتساوي 0 غنشد هاد moins mx de points غنجيب لهنايا. دونك كتولي mx de points plus kx égale 0 ce qui fait بلي x de points نقسم كلشي على m sur k sur mx égale à 0. وهذه هي l'équation différentielle. دابا غادي ندوز غندير l'étude énergétique. Donc je vais commencer par de l'énergie اللي هي EPE. دونك EPE هي شحال؟ هي ان دومي ك. دائما غنطبق لا ديفينيسيون ديبلاسمون منين؟ من ا حتى لجي. دونك ا جي او كاري. دونك ان دومي ك هاد لا ديستونس من ا حتى لجي شناهي؟ هي ا او زائد او جي. ايوا هادو هنا راه اون ديستونس يعني ماشي دي فيكتور. دونك ا او plus OG. Donc 1 demi K AO مباشرة غندير هي موان دلتا L 0 و OG هي X au carré. Désolé نسيت ديك لا كونستانت بلس اون كونستانت دائما بلس ديك لا كونستانت. دونك 1 demi K هنا عندي موان دلتا ال 0 بلس اكس، الوغ نكتبها بحال هكا هي اكس موان دلتا ال 0 او كاري. وهذه هي او بي او بلس اون كونستانت. بنفس الطريقة باش نحدد لا كونستانت كنشوف ليتا دو ريفيرونس شنو عطاوني هما. دونك كيف قلت لكم سوا كيعطيكم l'état de référence est à la position d'équilibre. Donc la position d'équilibre خاص تكون غيكون x غيكون لو كور هنا. دونك هاد لو بوين هذاك يعني ان x égale à 0 ce qui fait ان هاد x هذا غيتاليمينا ياك. سوا غيقولك ان لو بوين ان لو ريسور نون ديفورمي، يعني لو ريسور نون ديفورمي راه ما كاين لا x لا دلتا ال 0، يعني x و دلتا ال 0 كتساوي صفر. دونك راه بنفس الطريقه ديال قبيله ما غنضيعش فيهم الوقت هنا. دابا غنمشي للانرجي لوطخ انرجي اللي هي او بي بي. او بي بي دونك كيف كتعرفوا المهم بصفه عامه هي ام جي فوا زد. ام جي فوا زد
دونك حيت لو كور هنا كيتحرك في هاد البلان انكليني ياك، وفي نفس الوقت كيبدل لا هوتور ديالو، حيت الا كان لو كور هنا راه ماشي لو كور كاين هنايا، يعني ديك الارتفاع ديالو كيتبدل. دونك سي بور سا هي ام جي زد زائد واحد لا كونستانت. الوغ كيف قلت لكم هنا باش هذه من الاحسن في هذا لوكا ديال لو بلون انكليني من الاحسن انكم ديروا غير ام جي زد. علاش؟ حيت كيبقى لي هاد الزد هو اللي كنلعب عليه، خاصني هاد الزد نردو اون فونكسيون دو اكس. دونك ملي غنحاول انا نلقى زد اون فونكسيون دو اكس، تما فين غنلعب على لو سيني، واش غندير بلس ولا غندير موان. دونك بنفس الطريقه انا خاصني دائما نحاول نطيح في ديك لا غولاسيون ديال ليكيليبر ياك. لا غولاسيون ديكيليبر نعاود نكتبها لكم هنايا، ام جي سينوس الفا بلس ك دلتا ال زيرو كتساوي صفر ياك. هادو في هاد الحاله ماشي بحال الحاله الاخرى. الحاله الاخرى كانوا عندهم دي سين ديفيرون ياك، مختلفين. لا، هنا عندهم لو ميم سيني، هذا بلس وهذا بلس. دونك شنو غنجي نشوف؟ غنجي نشوف لو سين ديال هادو اش بيناتهم هنايا، موان ياك. دونك هادي حتى هي خاصني ندير ليها موان، ما غنديرش ليها العكس. علاش ما غنديرش العكس؟ حيت انا عندي في الغولاسيون هادو عندهم لو ميم سيني. دونك غنجي غنقول لهم هنا افيك زد شنو كتساوي، هي موان اكس سينوس الفا. كاين اللي غيسول علاش بالضبط الغولاسيون فيها السينوس. انا نقول لكم علاش. هذا لاك ديال لي زيكس، عندي مثلا لو كور هنايا ولا هنا ياك، هادي لونغل الفا. دونك كانت لا هوتور ديالو هي، دونك لا هوتور اللي يتحرك بها هي هادي. دونك هذا الاكس وهذا الزد وهادي الفا. الوغ عندي زد كيمثل بالنسبه لالفا لوبوزي المقابل ديالها، و اكس هو الوتر. دونك شنو العلاقه بيناتهم؟ هي لو سينوس. سي بون. دونك عليها الغولاسيون فيها السينوس. وكيف قلت لكم هنا غناخذ لو ميم سيني. علاش؟ حيت هادو عندهم لو ميم سيني. في لوكا الاخر كانوا عندهم لي سيني ديفيرون ياك. سي بور سا فاش كنت ناخذ لانفيرس ديال لو سين اللي عندي هنايا. الوغ مادام هادو عندهم هنا نفس الاشاره، اذا الاشاره اللي عندي هنا هي اللي غناخذها بالنسبه للاو بي بي. دونك غنجي غندير او بي بي ايغال هي موان ام جي اكس سينوس الفا بلس ديك لا كونستانت. المهم جو في كونسيدير بلي لي كونستانت سون نول، 0 و 0. فينالمون l'énergie potentielle totale اللي كتساوي هي او بي بي بلس او بي او دونك ام جي اكس سينوس الفا بلس هادي قلنا هي ان دومي كا دلتا ال زيرو موان دلتا ال زيرو موان اكس اكس موان دلتا ال زيرو اكس موان دلتا ال زيرو au carré. Donc mon mgx sin alpha plus un demi k. Identité remarquable, donc x carré moins jauge x delta L0 plus delta L0 au carré. Et moins mg x sinus alpha. Donc on a renchar plus 1 demi k x carré moins kx delta L0 plus 1 demi k delta L0 au carré. غنجيب هذه حدا اختها. دونك moins mgx moins mg sinus alpha moins k delta L0
عامل إكس، حيت عندي إكس هنا وعندي إكس هنا عملت بها، بلوس أن دومي كا إكس كاري بلوس أن دومي كا دلتا إل زيرو أو كاري. صافي، وهادي هي ديك لا غولاسيون ديكيليبر. دونك هادشي كيساوي صفر. دونك الاختيار ديال لو سيني ديال او بي بي كنديرو انا باش نطيح في هاد لا غولاسيون ديال ليكيليبر. ما غنقولش لك كاينه شي قاعده بانني غندير ليها بلس او غندير ليها موان، علاش؟ حيت لو كور هنا كيبدا يلعب، ما مرات تكون فوق ليطا دو ريفرونس، مرات تكون تحت منها، الا ما نقدرش نحكم على لو سيني. دونك داك لو سيني انا كنحاول نختارو باش يناسبني في التمرين، باش نطيح في لا غولاسيون ديال ليكيليبر. دونك غنعاودها في لو كا الاخرى كانت لا غولاسيون ديكيليبر هادو بيناتهم لي سيني ديفيرون، ياك وحده فيها بلس وحده فيها موان. سي بور سا فاش كنشوف هاد الانرجي هادي كناخد عكس الاشاره، يعني لو سين انفيرس. ولكن هنا هادو عندهم لي ميم سيني، بلس بلس او لا موان موان، بحال بحال. الوغ حتى هنا غناخد لو ميم سيني ديال هادي. دونك سي بور سا درت زد ايكال موان اكس سينوس الفا. صافي، فينالمون غتبقى لي او بي لينيرجي توتال هي ان دومي كا اكس او كاري بلس ان دومي كا دلتا ال زيرو او كاري. هادي لينيرجي بوتونسيال توتال. دونك غنزيد شي حاجه اللي ما درتهاش قبيله، مثلا variation de EPE en fonction de X. EPE. دونك كتكون على هاد الشكل، لا ماشي او بي او، او بي. يعني لينيرجي بوتونسيال توتال. تقولي علاش انها ما كتبداش من هنايا؟ علاش؟ حيت لينيرجي فيها ان دومي كا اكس او كاري بلس واحد لو تيرم، يعني بور اكس ايكال زيرو لينيرجي ما غتكونش نول، غتبقى كتساوي هادشي. يعني هاد لا فالور هادي بالضبط شنو هي؟ راه هي ان دومي كا دلتا ال زيرو او كاري. بيان سور هادي هنا هي اكس ماكس، وهادي هنا موان اكس ماكس. غنشوف دابا كيفاش نعاود نلقى ليكواسيون ديفيرونسيال ابارتير من ليتود انرجيتيك. دونك ليكواسيون ديفيرونسيال. الوغ عندي او ميكانيك هي لينيرجي سينيتيك بلس لينيرجي بوتونسيال، هادي توتال. دونك ايكال ان دومي ام في كاري، هادي عاد لقيناها دابا هي ان دومي كا اكس او كاري بلس ان دومي كا دلتا ال زيرو او كاري. دونك اون ابسونس دي فروتمون كتكون لينيرجي ميكانيك كتكون كونسيرفي، يعني الديريفي ديالها غتكون نول. سكي في دونك ديت او ام سور ديت تي ايكال زيرو. دونك الديريفي ديال هادشي هذا، دونك ان دومي في ام كونستانت منقيساش، دونك ان دومي ام dérivé ديال في او كاري سور دي تي بلس ان دومي كا في dérivé ديال اكس او كاري سور دي تي. هادي كاملة سي اون كونستانت، دونك الديريفي ديالها غيكون زيرو، هادشي هذا كيساوي صفر. دونك ملي غنجي نديريفي دونك ان سور دو في ام، الديريفي ديال في او كاري سي هي جوج في دي دو في على دي تي بلس ان دومي كا الديريفي ديال اكس او كاري سي جوج اكس في دي دو اكس سور دي تي اللي هي اكس بوان ايكال زيرو، ماشي جوج هنا مع جوج. دونك ام
V شنو هي الديريفي دو x ياك يعني هي x بوان و d de v sur dt هي l'accélération يعني هي x 2 بوان بلس هكا 2 مع 2 دونك k في x بوان ايكال 0 دونك x بوان عندي هنا و x بوان عندي هنا غنعمل بها فينالمون غتبقى لي هي mx 2 بوان بلس kx ايكال 0 يعني x 2 بوان plus k sur mx égale à 0. On va dire l'équation différentielle en utilisant l'étude énergétique.